السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. سمحوا لي غيبت عليكم بزاف، وانا متاكدة ماما غتكون تفرج في هذا الفيديو، راه كاينه معايا. وصراحة كيرجع على جميع الفضل انني ديما كتفكرني في القناه، وديما سميه حطي شي فيديو في القناه، ما تبقايش ناعسه على القناة ديالك، خدميها شويه. واخا ماما، واخا ماما، راكم عارفين ما كاين غير الجري جري ومع الوليدات مسؤولية الحياه، ولكن مرة مرة انا كنرجع لكم ونشارك معكم. كما كتشوفوا اليوم مشيت واحد ال farm اللي قريبه ليا. البنات اللي كتسولوني فين كنسكن في ماساتشوست، هاد ال farm هادي قريبه ليا للدار، كنجي نتقدم منها داكشي bio ديالهم و surtout العسل الحر. الاثمنه مناسبه، 2 lbs ديال العسل تقريبا كيديروا 20 دولار. ومهم شي حاجة اللي bio organic وشي حاجة اللي local. وخديت كذلك الخضر اللي هي موسميه. كما كتعرفوا انا كانت عندي الجرده تبارك الله كانت كبيرة وهذه، ولكن مع البرد دابا صافي جمعنا كلشي وطوينا، كنستعمل غير داكشي اللي يبسنا ديال العشوب. كما كتشوفوا راني راجعه للدار دابا. هاد البحيرة كاينه مورا الدار عندي، منظر اللي واعر بزاف. الوقيته اللي كنبغي نتكونيكتا مع راسي ونتصنت لعظيماتي كنجي لهاد البحيرة وكنجلس فيها، منظر واعر واعر بزاف. هاد ال vlog هذا صورته لكم على يومين، النهار الاول اللي مشيت لل farm والنهار الثاني اللي غادي ندير فيه الفطور والغدا اللي غادي نشارك معكم. بالنسبة للفطور درت فيه بانكيك وغادي نديرو بال jam كما كتشوفوا اللي بالعسل الحر اللي شريت من ال farm. هاد ال confiture هذا درتو بال berries وبالبرتقاله كذلك ولا ب orange، ما درتش معاه الحامض ما كانش عندي. ودرت قهوة من السما بالعشوب ونخليها تغلى على خاطرها. كما كتشوفوا من بعد ما وجد المربى غادي نوضعو في واحد ال jar ونخليه يبرد على خاطره ونحتفظ به في الثلاجه. بانكيك درتهم بالقمح ودرت حتى حريشات صغار ديال البلبوله الرقيقه. ماشي هذا من Restaurant Depot. شحال واحد؟ 14 دولار، 15 دولار ال pound. الواحد؟ 15 دولار ال pound. pound. وداك شحال فيه من كيلو؟ جوج؟ هادو الشيء كامل بقشور وكل شيء فيهم 4 كيلو او قول 5 كيلو فيهم. دورة زهرة. non مش 5 كيلو، فيهم 2 كيلو ونص، 2 كيلو دورة ونص. زهرة هكا، دورة هكا، هزو هزو شوية. اوه شوف شي حاجة من العوينات. دابا راه حازم يدير يدي. انا ما نقدرش كاع نقيس والو. شوف هذا. سبحان الله، دابا جبتيه في الطوموبيل شحال هذا الوقت وباقي حي. دابا هو كيبقى شوية على الماء، خصو يبقى شوية عايش مرة الماء. البنات اللي كتسولوني ديما الحوت اللي كنشري من Restaurant Depot كاين بزاف الانواع. كاين هاد اللابستر، شوفوا شفتو كتمشى، شوف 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 بنتي اتي كتقول لي ماما كي غادي يطيح. هذا تقريبا واحد 15 pound، 15 دولار ال pound. شوفوا تبارك الله، شوف شوف كيفاش كيتمشى ولا حازم اليوم حتى ليدياتهم. باتي اسي ماما نصور. خدينا اليوم حتى هاد ال catfish اللي كيقولوا له بوشلاغم. شوف هذا زوين القيام معبر بزاف وفيه اللحم. وخدينا هاد اخطبوط حتى هو، وكيتباع السردين حتى هو، الحوت اللي كيكون مجمد، القيمون، اي نوع تقريبا ديال الحوت عندهم. كاين red snapper حتى هو زوين كيجي لذيذ. كما كتشوفوا زهير مشى ل Restaurant Depot. بالنسبة ل Restaurant Depot واحد المحل كبير ديال ال gros، كيتباع فيه بزاف د الحوايج اللي هما حلال اللي ممكن حتى الجالية مسلمة تتقدم منه. وانا بقيت في الدار. كما كتشوفوا هاد البانكيك درتو غير بالقمح، جا لذيذ وجا مفشش، ومن هنا الانسان فرصة يحيد عليه ال force. بالنسبة للناس اللي متبعيني راه عارفيني انا ما عنديش كاع مع ال force، الا كانت شي حاجة تحتاج ال force بحال شي cake design وصافي. بالنسبة للعشاء درت ال croutons، نسمتهم الاعشاب منسمه، شوية تومة، شوية الملحة، زيت العود، دخلتهم في الفران يتحمروا على خاطرهم. بالنسبة للحوت قلينا ال catfish في الزيت. توحشنا صراحة المقلي في الزيت مرة مرة، ما فيها باس كنقنع راسي. ايوا وبالنسبة لللابستر كما كتشوفوا هذا الحوت اللي قلينا. بالنسبة لللابستر خدينا واحد الاناء كبير ووضعنا معاه هاد الخضرة هادي، شوية ديال الحامض، البصله، سميتو، الكرافس، البزار والملحه، ودرنا حتى هاد التوست هذا للعشاء، وهذا ال dressing ديال ال salad. بالنسبة لهاد والله الا مشات لي الهضره. بالنسبة لهاد اللابستر من بعد ما كيغلى مزيان الماء بالخضره عاد كتوضعوه تقريبا واحد 13 دقيقة. صراحة زهير يتكلف به. ومن بعد ما وجد. ها هو المنظر ديالو، يا سلام، رائع رائع رائع. Mom, are you cutting the lobster? Yes. بلاطة حبيبه. No blood on it? ما بقاش في البلاطو، ما فيش هو البلاطو. Touching me. هادشي ديو بلاتي هي بلاتي. كنتمنى البنات يعجبكم هذا ال vlog ديال اليوم، واخا غيبت عليكم شحال هادي. Salade وجدتها بال Caesar dressing. الحوت هاد ال catfish البنات اللي كتسولوني، هذا تا هو كيجي واعر في القلي صراحه، لانه مهبر بزاف وجا واعر بزاف. لابستر راكم عارفين، لا تعليق صراحه، لانه شي حاجة اللي واعرة نفس النتيجه. الفرق الوحيد هو اننا جلسنا في الدار، ما خرجنا لا برد لا والو، كلينا مجموعين، طيبنا على يدينا. راه كيكون بكثرة في Restaurant Depot، ولا ما كتشوفوش Restaurant Depot شوفوا في على حسب فين كيبيعوا ال fresh food، seafood قريب ليكم. الا عندكم شي سؤال كالعادة مرحبا. الانستغرام ديالي وفيسبوك ديالي بحال بحال سميه USA ولا سميه USA. الا عندكم شي سؤال خليو لي، اكيد الا شفتو غادي نجاوبكم. تهلاو في راسكم، ولا عجبكم هاد la vidéo كالعادة partage، ما غادي يضربي والو، ولكن غادي ينفعني انا بزاف. تعليق و like، ولا ما شاركتش في القناة هذه الفرصة فين تشاركوا. تهلاو في راسكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. بسلامه.